مساء الخير عليكم. كنت وعدتكم ان انا اتكلم في فيديو ثالث عن المدعو اللي اسمه معتز مطر الشهير بلوسي، اللي انا سميته لوسي. وليه سميته لوسي؟ سميته لوسي هتعرفوا السر العجيب الغريب النهارده ليه معتز مطر بقى اسمه لوسي. انا مش هقل ادبي زي ما هم ما بيقلوا ادبهم، ومش هتكلم بطريقه متدنيه زيهم. هحاول بقدر الامكان اكون بتكلم وانا عارف ان انا اللي بقوله دوت في ناس بتسمعه، مش هو بس اللي بيسمعه. فهيكون كلامي في شيء من الاحترام للناس مش ليه هو، لان الحقيقه مساله الدفاع عن مصر اللي بيتبناها اللي اسمه معتز مطر هو وامثاله من الخواجات زي هشام عبد الحميد والوادي التاني ده اللي اسمه نعناع الشهير بجوشو، ده كلام فاضي بيضحكوا وبينصبوا بيه على الناس. واحنا كلنا شفنا خناقاتهم على الدولارات مع ايمن نور وغيره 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 من الفضايح بتاعتهم اللي انا زعتها قبل كده، واللي غيري وغيري زعوها لحد امبارح. انا عايز اقول للوسي، انا ليه سميتك لوسي؟ انا سميتك لوسي من سنه يا معتز علشان انا عارف انت ليه لوسي. اوعى تكون نسيت نفسك، اوعى تكون فاكر ان احنا مش عارفين تاريخك الاسود، اوعى تكون فاكر ايام ما كنت مراسل في قناه مودرن تاريخك المنيل فيها محدش يعرفه، كلنا عارفين. بس كل الحكايه ما بنتكلمش ان الكلام الحقيقه يعني مقزز، لان افعالك فيه او افعالك يعني اللي احنا هنتكلم عنها النهارده افعال مقززه زيك. انا مش هدخلك عروق رقبتي زي ما انت ما بتعمل كده عشان تنصب على الناس وانت بتتكلم. انا حتى بكلمك وانا سايق، ما عنديش حتى وقت ان انا اقعد اعمل لك فيديو وانا قاعد، لاني الحقيقه انت اقل من كده بكتير. معتز، فاكر ايام ما كنت وانت مراسل في مودرن كنت بتجري ورا البنات الصغيره في فيصل وفيهم بنات كانت بتجي لك المكتب؟ اوعى تكون ناسي، احنا عارفين يا حبيبي. معتز، انت فاكر ان احنا مش عارفين فضحتك في شقه الرحاب؟ طبعا انت هتقول بقى عرف منين شقه الرحاب؟ مش مشكله عرفت منين، المهم ان انا هحكي لك على كل اللي كان بيحصل فيها، من اول الافلام الجنسيه اللي انت كنت بتقعد تتفرج عليها انت بلاش اقول اسمه وبلاش اقول اسمائهم كلهم، انت عارفهم يعني، برضو ربنا امر بالستر. طبعا يا معتز، انت عارف مراتك سابتك ليه؟ مراتك سابتك لما ظبطتك هناك جوه في الشقه وانت بتتفرج على افلام ثقافيه جنسيه، وكان معاك اللي انا مش هقدر اقول اسمه. عرفت بقى انا ليه سميتك لوسي؟ يا خواجه يا خواجه. طبعا انت متكيف بعدتك هناك في تركيا عشان قاعد في وسط الخواجات اللي زيك، وهم اصله اردوغان بيشجع الحاجات دي قوي يعني، في وسط الشارع المثليين يعني يبوسوا ويحضنوا في بعض ويعملوا كل اللي هم عايزينه. معتز او يا لوسي، عرفت بقى انا ليه سميتك لوسي؟ هقول لك كمان. انت جريت على تركيا يا لوسي بعد ما رحت مكتب اعلامي كبير قوي، رئيس قناه كان اداك فرصه زمان وعملك مراسل في مودرن وعمل لك برنامج. رحت له قبل ما تروح تركيا على طول، في عز ما كنت بتشتم في مرسي وبتشتم في الاخوان و الاخره. بعد 30/6 رحت له عيطت له في قلب مكتبه علشان يشغلك او يعمل لك برنامج، والحقيقه طردك. فاكر يا معتز ولا اقول كمان؟ يلا يا خواجه، اقابلك كده في الفيديو اللي جاي، وعندي كلام كتير قوي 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 هقوله لك انت واللي زيك. وبعدين عايز قبل ما اختم مع حضراتكم اقول لكم ان الفيديو اللي جاي عن البت نعناع الشهيره بجوشو. السلام عليكم.